السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض الوصفة الجميلة ديت. هنعمل كريب المحلات، او العيش التورتيلا، الكريب الصيامي. هنعمله بإذن الله، والمقادير بسيطة جدا، وهتقومي تعمليها فورا بإذن الله. بس تابعيني لآخر الفيديو وإن شاء الله هتعملي أحلى كريب. اللي ما اشتركتش في القناة تنزل تشترك في القناة وتحط لايك وتدعم زر الجرس علشان يوصلها كل جديد. ما تنسيش الكومنتات بتحفزني جدا وبتخليني ادور على اي حاجة جديدة اعملها لكم بإذن الله، او اي وصفة موجودة احاول بقدر الامكان ان انا ابسطها واحطها لكم في القناة. يلا بينا نشوف ان شاء الله هنعمل الكريب الصيامي ده ازاي، والمقادير واحنا شغالين هنقولها. آه بصي، المقادير كوبايه كوبايه، يعني انت لو عايزه تجربي في كوبايه واحده بس يبقى كوبايه من الدقيق عليها كوبايه من الميه. انا هعمل هنا كوبايتين مع بعض. تمام، يبقى انت عارفه كده المقدار بتاع الكوبايه. مقدار الكوبايه، كوبايه الدقيق عليها كوبايه ميه، وعليها معلقه سكر، معلقه شاي سكر مليانه، وربع معلقه من الملح. ما تكتريش من الملح. تمام، اتفقنا ان انا هنا بعمل كوبايتين. انا حطيت كوبايتين من الدقيق، معلقتين من السكر صغيرين بس مليانين، وكمان حطيت لكل كوباية من الدقيق ربع معلقة من الملح، وكوبايتين المية، وخلاص ضربتهم في الخلاط لحد ما اختلطوا تماما. النقطة دي حبايبي لازم تتعمل، حتى لو انا متأكدة ان هو اتضرب كويس لازم اصفيها بالمصفى، عشان لو في اي تكتلات زي ما انتوا شفتوا كده تبقى ما تنزلش معايا في الخليط. طيب الخليط ده هل انا استعمله على طول؟ لا، انا لازم اركنه كده على جنب على الاقل نص ساعة. يبقى انا هركنه نص ساعة وهبدأ اعمل الحشو اللي انا هحطه فيه. الحشو ده حرية شخصية ليكي. ممكن اي حاجة موجودة عندك في التلاجة هتحطيها. عايزة تحطي له بسطرمة، تمام. عايزة تحطي رومي مدخن، تمام. عايزة تعمليه بالبطاطس، حلوة قوي. انا في اليوم دوت كنت عاملة بيتزا، وكان كنت عاملة عاملاها بالشاورما يعني. فكانت انا شايفة ان الحشوة بتاعت الشاورما كانت ما شاء الله زيادة شوية. والولاد عندي كانوا حابين ان هم ياكلوا كمان كريب يعني. تقريبا يعتقدوا نفسهم في المطعم ولا ايه، فيعني طالبين طلبات غريبة. ما علينا، عملنا لهم الطلبات بتاعتهم وكلوا بالهنا والشفا. ايام امتحانات بقى، فما بنحرمهمش من حاجة، بنحاول نعمل لهم كل حاجة ونضحك عليهم علشان خاطر يذاكروا. ربنا يوفق أولادنا جميعا يا رب إن شاء الله. هنا أنا حطيت الفراخ دي أنا كنت عاملة تتبيلتها قبل كده، تتبيلة الشاورما. ما حبيتش إن أنا أقول حاجة كنت قايلها قبل كده يعني. لو عايزة الطريقة هسيبلك إن شاء الله اللينك بتاع الفيديو في صندوق الوصف. الفراخ كنت متبلاها من قبلها بيوم بالزبادي وتتبيلة الشاورما والبهارات بتاعتها. حطيت بصل بودر وتوم بودر، وحطيت كمان ليمونة وربع كوباية من الخل. ديت أنا سبتها فيهم تتبل من قبلها بيوم، أو لو هعملها آخر النهار يبقى الصبح أعمل التتبيلة بتاعت الشاورما. زي ما انت شايفة كده بشوح في طاسة تانية، بشوح باقي المكونات بتاعت الشاورما. البصل حطيته الأول لأن هو بيستحمل وبياخد وقت. بعد كده ضفت عليه الفلفل اللي أنا مقطعاه برضو سلايس، كل الخضار بتاعي مقطعاه سلايس. والطماطم زي ما وريتك كده واحنا شغالين انا نازعه منها البذر. لازم تشيل البذر والميه حبيبتي اللي جواه، لان دوت بينزل ميه وما بيبقاش حلو، بيخلي الطماطم تدبل معايا، وانا عايزاها صحيحه زي ما انت شايفه كده مش دبلانه. اول ما الفراخ استوت هنزل عليها على طول بالخضار بتاعي، وهسيبهم ياخدوا من الطعم بتاع بعض، وبعدين اطفي عليهم النار. تمام كده بقت زي الفل.
هطفي عليهم النار بقى واسيبها تبرد قبل لما احشي بيها اي حاجه انا هعملها. يعني زي ما اتفقنا النهارده هحشي بيها الكريب. هنا الكريب بتاعي بقى بعد نص ساعه هجيب طاسه هدهنها ماده دهنيه خفيفه. وزي ما انت شايفه كده، بصي انا معاكي بالراحه. مش شرط ان انا مش عندي طاسه بتاعت الكريب يبقى انا مش هاكل كريب. لا، هعمل وهتصرف وهعمل اي حاجه. مش هخلي ولادي محرومين من حاجه. يعني انه البنت او الولد يخرج يقف في المحل قد كده علشان خاطر يجيب كريبايه مثلا ب25 جنيه وما فيهاش حشو ولا فيها حاجه، حاطط لها فيها شويه خضار عشان هو نفسه في الكريب. لا، ما انا طب ما انا هعملها له. مش هنخليهم محتاجين حاجه. طبعا دي اول واحده اللي بوريها لكم كده بتاعت التجربه. ما عملتهاش قدامكم، خفت لحسن ما تنجحش، بس والله بفضل الله نجحت. بصي يا حبيبتي، قبل ما تعملي الكريب طبعا احنا هنا مش حاطين بيض ولا حاطين لبن. فلازم العجينه بتاعتي تبقى خفيفه عشان الكريبايه تبقى خفيفه. تمام، عشان تبقى ناجحه معايا. فقبل ما بستعمله بضيف عليها حوالي ربع كوبايه من الميه تاني، لانها بتبقى تقلت لما بسيبها بركنها بتتقل. فبضيف عليها ربع كوبايه من الميه او اقل من ربع كمان. وكل مره هحط فيها العجين بتاعي في الطاسه لازم اقلبه كويس. وزي ما انت شايفة كده بديله تشميعة من الجنبين، واعمل حسابي ان انا لسه هحشيه واحطه على النار تاني. يعني ما بزودش عليه السوا. طيب ايه التركاية بقى اللي هتخليه يفضل كده طري وجميل زي ما احنا بنشوفه؟ ان اول ما يخرج على طول اغطيه. لازم اغطيه بالفوطة بتاعت المطبخ زي ما انت شايفة كده، يفضل معايا بصي بالجمال والروعة دي. شايفة الجمال؟ في منتهى الجمال. طري وجميل وتستعمليه وخفيف زي ما اتفقنا. بصي خفيف ازاي وجميل. تحشيها بقى وتعمليها زي ما انت عايزة، احلى من كريب المحلات كمان. بغطيها لحد ما ابدأ اشتغل فيها. هنبدأ بقى هنا بعد ما خلصنا الكمية كلها نبدأ بقى نحط الحشوة بتاعتنا. وزي ما قلت لك الحشوة دي حاجة ترجع لك، يعني دي حاجة اختيارية. يعني انا هنا هحط الاول زي ما انت شايفة كده هنحط كاتشب. بعد كده هحط عليه جبنة. انا عاملة خليط كده من الجبنة. زي ما اتفقنا كنت بعمل بيتزا، فانا عامله لها خليط من الجبنه. جبنه موتزاريلا على جبنه رومي. كله هحطه في الكريب برضو. وهحط معلقه من الشاورما. بصي، زيتون كمان هدلع الساندوتش، يعني هدلعه بصراحه. بعد كده انا كنت هقفل وبعدين افتكرت ان انا لو حطيت من فوق جبنه كمان الموضوع هيبقى احلى واجمل كمان. وهيخلي الكريب بتاعي يلزق ما يتفتحش. وهبدأ ألفه رول زي ما انت شايفة كده. هنا الطرف بتاعه انا رجعت فتحته بقى وحطيت له حتة جبنة علشان اول ما ينزل الطاسة على طول يمسك في بعضه. هوريهولك دلوقتي واحنا بنقليه الجبنة اللي حطيناها. لفي بقى بالطريقة اللي تعجبك، عايزة تلفيه زي بره عايزة تلفيه بالطريقة دي، متاح قدامك. اعملي اللي انت عايزاه. المهم ان احنا عملنا الوصفة، عملنا العجينة، عملنا الحشوة بتاعتها، وهنأكل ولادنا اللي هم عايزينه. هنا بقى في نفس الطاسة اللي انا عملت فيها الكريب هسويه فيها. زي ما انت شايفة كده هحط معلقتين من الزيت. اول ما يسخن على طول هنزل بالكريب بتاعي. اهي بصي بوريكي الجبنة اللي انا حطيتها، وهحطها كده من ناحية الجبنة علشان تلزق. الجبنة هتسيح طبعا دلوقتي والموضوع هيبقى حكاية. الله الله، شايفة الجمال؟ تحفة. الطعم كمان هيعجب الولاد قوي. هنقلبهم بقى لحد ما يستووا معايا وياخدوا اللون الجميل الذهبي.
بتاع الكريب ده وخلاص، وهنقدمهم وبالهنا والشفا، وهيبقى عملنا كريب. بصي، بحاول بقى اقرب لك بالكاميرا كده عشان تشوفي الموتزاريلا لما ساحت وشكل الرول من جوه عامل ازاي. هنفتح مع بعض دلوقتي وهنتأكد وهنطمن على الموضوع. لسه ما اشتركتيش في القناة والفيديو خلص، انزلي واشتركي في القناة ودعمي زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. شوفي بقى، هنفتح في منتهى الجمال الحشوة، الكريب، حاجة كده في منتهى الجمال، هتعجبك جدا. لو عجبك الفيديو النهاردة ما تنسينيش في اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل جرس الإشعارات علشان يوصلك بإذن الله كل جديد. تحفة. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.